بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم وقناتي شي موا دي زاد. اولا نرحبوا بكامل المشتركات جدد ونقول لهم مرحبا بكم في بيتكم. من بين التحضيرات تاع المولد النبوي الشريف، اليوم راح نحضروا اول وصفه من بين الوصفات العديده ان شاء الله راح نشوفوها في هذه الايام. واليوم راح نشوفوا لي دات فوغي ولا التمر المحشي. واش نحتاجو في هذا الوصفه؟ بيان سور نحتاجو التمر، من الافضل يكون من نوعيه جيده. هنا راني مسحاته مليح، ما تغسلوش، مسحوه بيان بهم بابي شويه مشمخ، مسحوه ونحيت له العلفه. وهنا حنوجد 3 فارس ولا 3 حشوات. عندي اللوز مرحي، عندي ثاني نواه كوكو محمص وشويه تاع كاوكاو ثاني محمص ومريحي. بون نبداو بسم الله بالحشوه الاولى. عندي قلنا اللوز 3 عبار، وعندي نصف عبر سكر كلاصي، وعندي مغرف صغيره تاع مارغارين وشويه قرفه، وبيان سور نلم لافارس تاعي ولا العجينه بالمزهر. في اناء تعرفوا كامل كيفاش تخدموا لي فارس. دونك في اناء نحط اللوز ونحط هنا عطيت لكم مثل فقط من لي فارس، نتوما تقدروا تنوعوا. زدت السكر غلاس، وزدت ايضا رشه خفيفه تاع قرفه، تقدروا تستغناو عليها الا ما تبغوش القرفه. ونزيدو مغرف صغيره تاع مارغارين، ونبداو نخلط بصباحتيه، نحك مليح بين صباحتيه حتى يتخلط كامل هذا المقادير. انا هنا اللي بديت بالمغرف، من بعد استعملت اليد تاعي. نبدا فوالا نبسس حتى يتخلط ديك الزبده كامل ولا المارغارين في اللوز. ومن بعد نبدا نزيد في المزهر غير بشويه حتى نتحصل على عجينه. هنا يعني كملت فوالا العجينه اللي تحصلت عليها. نبدا نخدم في الحشوه الثانيه اللي هي قلنا نواه كوكو، راني محمصاتو. نواه كوكو راح نخلطو سولمون مع النسلي الحليب المركز المحلى. وفوالا ها هي هنايا يعني وجدتها، ما بغيتش نطول عليكم. خلطوا برك نواه كوكو بالنسلي. الحشوه الثالثه عندنا الكاوكاو اللي حنخلطها مع شوكولا تختيني ماكسون ولا اي نوع تاع شوكولا. وهنا النواه كوكو قسمتها على زوج، وحده لونتها بالوردي والثانيه لونتها بالاخضر، هكذا باش يتحصل على حشوات مختلفه. 4 حشوات راهم عندي. واش راح ندير؟ نبدا نصنع في اصابع صغيره على قيس حبه تاع التبر اللي عندي. فوالا هنايا بدينا ندير لكم من كل نوع وحده. فوالا بين صباحتكم تخدموا حشوات، تقدروا توزنوهم الى عندكم ميزان ولا ما يستدعيش الامر. عينك ميزانك، انا هنا عيني ميزاني. قيس الحبه تاع التمر. نبدا نخدم كامل في الحشوات اللي خدمتهم، ونحطهم في اناء في طبسي، ونبدا جو في فرسير لي دات تاعي. فوالا كيما راكم تشوفوا هنا شوكولا حتى نكمل كامل. فوالا هنا كملت كامل لي 3 فارس، حطيتهم بجيه وجدهم، ونجبد التمر. وهنا نوريكم واش راح يكون جو في ديكوري لي دات فوري تاعي. عندي التمر، عندي لي بيتال دو فلور، وهنا عندي انواع من الديكورات. عندي حلوى ارجونتي، عندي لوزي فيلي. هنا هذا سي لو ري الرز منفوخ يتباع. عندي الجوز، عندي لي بيتال دو فلور، وعندي الكاوكاو بالغو بيستاش. وبيان سور راني دايره شويه شوكولا الذوب اوبا ماري. ونجبد حبه تاع التمر ونوريكم. هنا نوريكم فقط كلكو زيكزامبل، وانتوما بيان سور كل وحده والذوق تاعها وكل وحده ولا فاصون اللي تخدم بها. هنا جبت حبه تاع التمر كيما تشوفوا، ورفت بتي بودان تاع هنا بديت بالشوكولا باسكو حنغلفها بالشوكولا، وندير لها ان بيك باش تساعدني باسكو راني حنغلفها بالشوكولا. هذا النوع الاول، نغلفها بالشوكولا اللي راهي ذايبه كيما راكم تشوفوا. فوالا غلفها كامل مليح ونهزها باش يهبط هذاك ليكسي، ونحطها في لاسيات تاعي اللي قلنا راني مفرشتها بالبابي فين باش ما تلصقليش على لاسيات، باش كي تنشف ونحيها تجيني فاسيلمون. ونحط نص حبه تاع جوزه من الفوق. والديكور كما قلت لكم شيء شخصي
انا عطيت لكم هنايا فكرتي ولا الذوق تاعي، من نتوما تقدروا تستعملوا بيان سور كل وحده والذوق تاعها. فوالا نحط شويه تاع جوزه من الفوق لو طون اللي تنشف، ونحي لها لو بيك ونرفدها من الطبسي. نشوفوا ثاني نوع اخر، نشوفوا ثاني نوع اخر من بالديكور. كما قلت لكم لا فاريتي راهي عندنا، وانتوما نتوما والذوق تاعكم. انا هنا نوري لكم فقط كلكو زيكزامبل، وانتوما تقدروا ديروا واش تحبوا. فوالا دوزيام، شوفوا هنا حبه تمر، جبت لنوات كوكو تاعي اللي راني دايرت لها اللون الوردي، نحطها مليح جو في لاجوستي. فوالا ومن بعد جو في بيكي، هنايا راني بيكي في اللوز يفيلي، نسيي نخير حبيبات يكونوا ملاح. هنا الحبه الثالثه راني دايرتها باللوز، ثاني نخدمها مليح غير بصباحتيه. هذه الحلوه سهله وفوالا. وهنايا غطستها في هذا كاوكاو مي عنده لوغو لا كولور تاع بيستاش. فوالا هنايا بعض الانواع تاع الديكورات، وانتوما بيان سور في الدار عندكم لو شوا، عندكم لا ليبرتي دو شوازير و دو ديكوري لي دات فوري تاعكم كيما تحبوا نتوما. هنايا استعملت، قلت لكم بلي هذا روز منفوخ راه يتباع عند الناس، عند اللي يبيعوا حوايج تاع الكاطو. فوالا هنا ما صقليش، هنا بنعطيكم انا سوس، هنا ما صقليش، ما قدرش ما بغاش يصقلي في لافاس في اللوز. دونك واش درت، جبت النيسلي ودرت شويه النيسلي من الفوق، ومن بعد حطيته فوق فوالا. هنا فاسيلمون يصق ويعطيك اون تري بيل الور و اون تري بيل كولور. فوالا حتى نكمل كامل التمر اللي عندي، ونكمل كامل لي فاستين اللي عندي، ودوك تشوفوهم في طبق التقديم. هنايا حطيتهم في دي كيسات وحطيتهم في طبق التقديم. هاهم مينيات دي كولور ديفيرونت ودي موديل بلان موديل و بلان كولور و سا دون انفي، حاجه شابه بزاف، وجبه راقيه. وهذه هي اولى تحضيرات للمولد النبوي الشريف، الاحتفال بالمولد النبوي الشريف، وان شاء الله مجيين وصفات اخرى ان شاء الله يعجبوكم ويليق بكم. وما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، وعلى بروشان ان شاء الله.